الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق الإنسان في أحسن تقويم وهيأ له الأسباب لينظر كيف يعمل. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله رحمة للعالمين، فأقام الحجة وبين المحجة ونصح الأمة وكشف الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إنه لمن دواعي سروري أن أقف بين أيديكم وأحدثكم عن أعظم نعم الله علينا، نعمة لا تشترى بثمن ولا تعوض إذا فاتت، إنها نعمة الوقت. الوقت هو رأس مال الإنسان، وهو عمره الذي يحدد مصيره، إما إلى سعادة أبدية أو شقاء سرمدي. قال الله تعالى في محكم التنزيل: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. هذه السورة المباركة أقسم الله فيها بالعصر، وهو الزمان الذي هو ظرف العمل والحياة، وأقسم به ليلفت انتباهنا إلى قيمته وأهميته، ثم بين أن الإنسان في خسر دائم إذا لم يحسن استغلال هذا الوقت في الإيمان والعمل الصالح. لقد ورد ذكر الوقت في القرآن بأشكاله المختلفة وآيات شتى، بل وأقسم الله ببعض أجزائه فقال: والعصر إن الإنسان لفي خسر والضحى والليل إذا سجى والفجر وليالي العشر. وهذا القسم الإلهي بالوقت يدل على قيمته وعظمته، فقد جعله الله أمانة في أعناقنا وسيسألنا عنه يوم القيامة. قال الله تعالى: أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. أما السنة النبوية فقد جاءت مؤكدة لأهمية الوقت ومبينة أن استغلاله من صفات المؤمنين المفلحين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اغتنم 5 قبل 5، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمل به. رواه الترمذي. قال الحسن البصري رحمه الله: يا ابن آدم إنما أنت أيام، كلما ذهب يومك ذهب بعضك. وكان الإمام ابن القيم رحمه الله يقول: الإضاعة الوقت أشد من الموت، لأن إضاعة الوقت تقطعك عن الله والدار الآخرة، والموت يقطعك عن الدنيا وأهلها. وقال الإمام الشافعي رحمه الله: صحبت الصوفية فما استفدت منهم سوى حرفين: الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعك، ونفسك إن لم تشتغلها بالحق شغلتك بالباطل. أيها الأحبة، فالوقت سريع الانقضاء ولا يعوض ما مضى، ولا يمكن استرجاعه مهما بذلنا من جهد. فقد قال سبحانه وتعالى: ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة. أيها الأحبة، الوقت هو الحياة، ومن أضاع وقته فقد أضاع عمره. فلنتق الله في أوقاتنا ولنعلم أنفسنا ولنحاسب أنفسنا قبل أن نحاسب. وأخيرا نسأل الله أن يرزق الجميع العلم النافع والعمل الصالح. أقول قولي هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين،
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.